جيتكم بيمن بازار غدير. ما معقول اليوم واحد يجي لإيران وبالأخص الشارع الشيرازي وما يجي لهذا السوق. هسه راح اكمل لكم شنو السوق هذا. جيتك تحت تجي من هنا بازار غدير. بازار غدير يعني له موضوع كلش قوي وكبير. شنو المتوفر؟ شنو اللي ببالك متوفر؟ شنو اللي ببالك متوفر؟ وهسه راح اسولف لك التفاصيل كلها. بازار غدير بشارع الشيرازي، بس تسأل اكيد راح ياخذونه. اول نقطة كثرة الخليجيين، اخواننا الخليج اكثرهم. يعني صار هسه هو بازار غدير، يعني سوق غدير صار خاص للخليج اكثر شيء. خليج، الكويت، قطر، الامارات، عمان، البحرين، السعودية، كلهم هنا متواجدين. هذا الطابق الاول. هسه انا بالثاني. انواع المعطرات وانواع الحلويات وانواع المحابس وانواع القلائد وانواع الملابس وانواع المكسرات. بس هو بين قوسين السوق فرق. اكثر البضاعة الموجودة هنا هي ماركة. راح يبقى شنو؟ يبقى السعر، الاسعار اكيد فرق. عنود باكر عقبة ما تحكي علي. السوق بفرق كاسعار، ايه بغلا، بس مو الغلا اللي ببالك، لا، غلا غلا يعني هيك شيء بسيط. بس هو شنو اللي ببالك متوفر، شنو تريد، يعني تحفة تحفة. كله خليج اكثر شيء. هسه حاليا استولت عليه الخليج هذا السوق. موجود عراقيين. هسه نكمل وياكم المقطع، واكيد انتم ما راح تنسونا، لا تنسونا بالدعم ونزل المقطع لان اكيد راح يفيدك. مجوهرات وانواع الهدايا. معلومة اكو حتى يعني انه صرف ثمان هم داخل السوق، بس هو اسعاره ثمينة جدا. شوف مثل ما جاي تشوف عينكم، يعني فخامة المحلات الموجودة فخامة. صعدت انا للطابق الثاني وهسه نزلت على الاول. هذا الاول. يعني هو السوق بصراحة جوهرة تحفة والتفاصيل كلها طيتها. السوق قريب كلش بشارع شيراز، بس بازار غدير كلها تاخذك معروف. يعني صيدليات، تصوير موجود، مكتبة. يعني انا جاي اقول انه شنو اللي بالك متوفر، بس يعني اسعاره فرق على شارع طبرسي، على بعض الشوارع، يعني كهدايا. بس هو الاغراض اللي بيه اكثرها ماركة، فشي مرتب. واللي يدي يسأل موجود. انا اخليه جوالي. هذا المقطع شهر 11 2025. ما عندي اي مشكلة، باي وقت تحبون تسألوني ما عندي مشكلة. بس انا بالطابق الثاني. السوق هسه انا راح اخرج من السوق. طيب هسه انا خرجت، راح اعطيكم كل تفاصيل الشارع يعني ما يضيع. ومعلومه هاي الفنادق الجواره كل اكثر شيء خليج، هاي فخامه كلها. هذا اول ما تجي من بدايته، من تطلع من الحرم تجي مستقيم انه تلوف على شارع على بازار غدير. فحياكم الله، لا تنسون الدعم.